السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد كريمي. موضوع فيديو اليوم هو هذا الريسيفر من نوع سامسات. هذا الريسيفر شغال ولكن به مشكل في منفذ ال HDMI. هذا الكونيكتور هذا الخاص بال HDMI به مشكل، سوف أقوم باستبداله، ولكن أنا الآن في المنزل لست في الورشة، ليست لدي هوت اير في المنزل، ولهذا سوف أستعمل طريقة وسوف أشارككم إياها، طريقة لاستبدال الكونيكتور الخاص بال HDMI. سأستعمل هذا، سأزيله من هذا الريسيفر الميني هذا، وسوف أركبه في هذا، وسوف أوريكم الطريقة بدون استعمال هوت اير. تابعوا. إذن يا إخواني، سوف أستعمل هذا الجهاز الخاص بالطبخ المنزلي، فهو يشتغل بالكهرباء. أنا أستعمله في المنزل للضرورة فقط، عندما مثلا تفرغ قنينة الغاز يعني في وقت متأخر من الليل أو شيء، فأنا أستعمل هذا. المهم بواسطته سوف نقوم بإزالة وتركيب كابل HDMI. هذه هي البوردة الريسيفر، هذا هو الكابل أو الكونيكتور الخاص بال HDMI. سنضعه هنا في الفرن لنطبخ طبخة إلكترونية يا معلم. إذن نشغل الآن. أعتذر، سوف ندهن فلاكس، قليل من الفلاكس. الآن سوف نشغل، سوف نضعه على حرارة، أنا لا أعلم يعني مقياس الحرارة بالضبط، ولكن حرارة عادية. الآن لقد شغلت الجهاز. سوف تلاحظون بأن هذا سوف تصبح حمراء كالجمر قليلا، هذا الريزيستانس أو هذه المقاومة. هذه في حالة الضرورة إن لم تتوفر لديكم الهوت اير. وأيضا أصدقائي، بواسطة هذا الفرن أو هذا الطباخ الكهربائي فيمكننا أن نقوم باستبدال الأيسيات يعني بشكل احترافي، حتى أيسيات الBGA. إذا ننتظر قليلا لحين أن ترتفع الحرارة الكافية لانصهار القصدير. كما تلاحظون الآن أصبحت يعني حمراء هذه المقاومة. إذا ننتظر قليلا. بدأ الآن القصدير بالانصهار. انتظر قليلا. إذن ها هو الآن لقد أزلناه بكل سهولة. الآن نطفئ الفرن ونحاول إبعاد البوردة الآن لكي لا يعني تتأثر أو شيء. إذن ها هو الكونيكتور يا أصدقائي، لقد أزلناه يعني بشكل يعني بسهولة وبكل أمان. لاحظوا أرجله يعني كيف هي، يعني حتى مكانه في البوردة لاحظوا يعني جيد، لا مشكلة فيه. الآن سأزيل الكابل الآخر أو الكونيكتور الآخر من هذه البوردة وأركب في البوردة الأخرى. إذا ندهن القليل من الفلاكس هنا. ونثبت البوردة هنا، هذه. إذن على هذا الشكل. لنشغل الفرن مجددا.
بدأ الآن القصدير في الانصهار. إذن هذا هو بكل سهولة. رأيتم أصدقائي؟ الآن سأركب الكونيكتور في البوردة، ولكن قبلها علينا بإفراغ هذا الثقوب من القصدير. هادو ندهن القليل من الفلاكس على هذا الشكل، ونثبت الكونيكتور الآن في مكانه على هذا الشكل هكذا، ونضعه في الفرن يطبخ. إذن نشغل الآن، نشغل الحرارة الآن، وننتظر قليلا لحين أن ينصهر القصدير ويلحم هذا الكونيكتور في مكانه بشكل جيد. فالعملية جد بسيطة ولكنها فعالة يا أصدقائي، وكما قلت لكم فيمكنكم استعمالها في التلحيم الاحترافي. جيد. ضروري أصدقائي هذه الخلخلة البسيطة التي نقوم بها لكي تلتحم يعني أرجل الكونيكتور مع البوردة. هكذا نقوم بهذه الخلخلة البسيطة، ونقوم بالضغط قليلا لا مشكلة. هكذا. إذن يكفي. نطفئ الآن الحرارة. إذن هذه النتيجة كما تلاحظون الآن. ما بقى لي الآن هو استعمال الكاوية وتلحيم هذه الأرجل التي تثبت الكونيكتور بإحكام. سوف نلحم هذا. آسف، أعتذر مجددا أصدقائي عن رداءة الإضاءة. ندهن الفلاكس هنا. جيد أصدقائي. الآن سوف أقوم بالتجريب. لاحظوا، وكما تلاحظون البوردة فإنها لا تتأثر، يعني لاحظوا، لا سواد فيها ولا احتراق ولا شيء. إذن سأركبها في الريسيفر ونجرب. تابعوا. هذا الريسيفر سنضع كابل HDMI. نشغل الريسيفر. إذن كما تلاحظون الصورة. إذن ها هو الريسيفر الآن شغال. لاحظوا العملية تمت بنجاح. إذا أصدقائي نأتي لنهاية الفيديو. أتمنى هذا الفيديو أن يفيدكم ويعجبكم، وإلى الفيديو المقبل. مع السلامة.